3 2006. 94 عندهم 99 بوقتنا، voilà هكاك احنا في تونس وقتها جات لتونس، فهمت؟ وقتها خويا ال Play جات لتونس، معناتها طلعت عام 94 جاتنا عام 2000. ما قبل apparemment يجيبوهم بالسفن هكا ويعملوا دوره حول العالم. قبل تبعث جدك للجابون، فهمتني؟ يمشي كي يبدا مروح من ال Play لازم يتعارك هو بروس لي ويهبط في مصر يجي على ساقيه. كيك اخوي كانوا يجيونا قبل الفازيات، فهمتوا؟ ولا لعب ولا لعب خويا. باز جيبالك خالك من فرنسا. ليه ال Play شريتها من تونس، l'Atari من تونس.